الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم اهدنا في من هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك وانه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت ولك الحمد على ما قضيت، تباركت اللهم ربنا وتعاليت، لا اله الا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والعصمة من كل ذنب، والغنيمة من كل بر. والسلامة من كل اثم، لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها، يا ارحم الراحمين. اللهم كاشف الغم، مفرج الهم، مجيب دعوة المضرين إذا دعوك، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، فارحمنا في حاجتنا هذه بقضائها ونجاحها. رحمة تونينا بها عن رحمة من سواك اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة يا محمد صلى الله عليه وسلم انا نتوجه بك الى ربنا في حاجتنا هذه لتقضى لنا، اللهم فشفعه فينا، اللهم رب الناس مذهب البأس، اشف انت الشافي لا شافي الا انت. شفاء لا يغادر سقما. اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الاسقام. بسم الله الكبير، نعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار آمين يا أرحم الراحمين